معاكم. on se prépare pour le travail. donc كما راكم تشوفوا la première des choses رايحه ندير هنايا نيدغاتي لابو ديالي بيان سور كما راكم تشوفوا هنا. جوتيليز كاليديرم هاد المره. دونك كما راكم تشوفوا جي ضغط لابو تاعي puis directement نحط لو لونتي سيرن هذايا دو ميبلين. بعد ما كنت حطيت كحول خفيف في عينيا سوبر ستاي هذا بيتر سكين تاع ميبلين. جابليك اون كوش ابري هنايا نجي نخدم حواجبي بهاد البنسو هذايا ونجي نخدمهم بهذا كيكو اللي شفتوه ديجا معايا يخدم تري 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 بيان. ابري هنا البنات نجي ندير هاد لانفاليبل دو لوريال باري توتال كوفر هدايا اللي يكوفري تري تري بيان فول كوفرج long wear concealer palette. C'est une palette de concealer. Voilà, on utilise aussi pardon كما راكم تشوفوا لو فون دو تان هاد الخفيف نبدا به دو لوريال اوسي. هادي كما يقولوا اون غام. دونك ندير شويه منه نكون ابليكيت هدايا هاد لو فول كافرج ولا هاد لو توتال كافر ومن بعد ندير قطرات من هادوما من هاد الفون دو تان. شوفوا هنا البنات هذاك لو فون دو تان كيفاش يكوفري. فوالا هايل بزاف. بوي نزيد نكوفري بهدايا لو فون دو تان تاع إيف سان لوران يوث ليبريتر كما راكم تشوفوا فيه. هذا هو لو نيميرو تاعو. puis نروح نابليكي هاد لو فون دو تان اون بودر بروفيسيونيل كومباكت باودر. هاد لو فون دو تان اون بودر باش ما يخليش لابو جوغ هكداك هوميد ونيمبورط حاجه تلصق فيها. دونك هاد لا بودر رايحه تمنع نيمبورط كونتاكت مع لابو وتكوفري هذاك لو فون دو تان وكامل لي باز اللي درتوهم من قبل. وهنا نجي ندير البلاشر دو ميبلين. راح نوتيليزي هاد لو بانسو تاع كوزميتكس. فوالا استعملوا بور لو فاراجو البانسو اللي يجي معمر كيما هدايا. فوالا باش يتوزع لكم كامل لو فاراجو تاعكم. هذا ما راهوش يبان نورمالمون مي هذا لو نيميرو 1. وهنا نزيد ندير هاد لو كومباكت باودر تاني بهاد لو بانسو تاعي كما راكم تشوفوا هنايا توجور من هاد العقام يجي هكذا مفتوحه منا هكذايا فيها الداخل هاد لو كومباكت باودر هاد لا باليت. فوالا رايحه نستعمل هاديه نكمل نيطالي بها هاد لو كومباكت باودر تاعي. et aussi pour le highlighter utilisez هادي spécialement الهايلايتر. فوالا انا راح نستعمل هادية هايلايتر بيوتي جوتر باليت. انا ديما نستعمل هاد اللون pour لو بلاشر كما راكم تشوفوا. تعوجوها هكذايا كما راكم تشوفوا هاد لا فاصون منا تحكموا لو هايلايتر تاعكم غير بشويه هكذا وتابليكيو. فوالا تابليكيو في لي زون اللي حبيتوهم يبانوا كما فوق الخدود النيف ابان تحطوا
وتزيدوا تحتها كما يقولوا في اللحيه، تما لي زون تاع الغفلي، لي زون اللي يمدوا انيكلا لو فيزاج لازم يكونوا كما يقول لك ملمعين وما تكثروش بزاف. اي بور فار بوبيير انا جي بريفيري ندير من هاد لاغام لا بتيت باليت نوسيبي. فوالا انا حبيت ناخذ منها هاد لا كولور برك، هذه البيضه اللي نديرها تحت حواجبي تعطي انيكلا، فيها دي كولور شابين تعطي انيكلا لتحت العين. دونك هذه اللي رايحه ندير منها نوسيبي هاد لا بتيت باليت تحت الحواجب. و بور فار بوبيير داخل فوق كيما نقول لك العين، جو بريفير ندير ان ميلونج اونتر هاد لا كولور و هاد لا كولور، رايحه تخرج هايله. فوالا خرج ان ميلونج بزاف شباب، يعطيكم هذاك الفيغ كلير كي تماريولو هاد النوار هاد شويه رايح يكسروا ورايح يفونسي ويجي شباب فوق العين. هاد لا باليت تاع ايفوشي فيها بزاف لي كولور شابين. فوالا فيها ميم لي روج على تاعها شابين ثاني كيما راكم تشوفوا هنايا. اي بور لو ليبستيك ولا الروج على ليف جو بريفير ناخذ ان ميلونج، رايحه ندير من هذا ومن هذا، رايح تخرج اون كولور سيريز تهبل. خرجت توب. لا ميور شوز في لا باليت هذه دو ايفوشي سيك دي كولور ناتورال مستوحيين من لا ناتور، شاك كولور عندها اون سينيفيكاسيون، ولا لا فار بوبيير تاعها مخدومه ناتورالمون سي بيو. ميم لو ليبستيك هدايا بزاف هايله هاد لاغام، انا نحب نستعملها بزاف. اي فيها اوسي هاد لا بارتي تاع البلاشر كما يقولوا، تلقاو فيها هنايا لو بانسو بلوس دي بانسو هنا تاع فار بوبيير و لو بانسو هنايا تاع لو روج على ليفر. فوالا سي اون باليت كومبليت، تقدروا ترفدوها معاكم في لي فواياج تاني، فيها كلشي تسمى ترفدي معاك بوك لو فوندون تاع وكحل والغسيل، وتدي معاك هذه كما نقول لك تفي بالغرض و هايله. نكمل هنايا لو غسيل تاعي اسانس لاش برنسس. فوالا ونكمل البنات هنايا ندير بارفان كارولينا هيريرا هادية. بوي نلبس لي بيجو تاعي. وهنا البنات حبيت نبارطاجي معكم هاد لو باك تاع سارا بيوتي، هاد لو باك دو ميك اب باودر باف. فوالا كما راكم تشوفوا ميك اب باودر باف. هاد لو كيت اللي يجي فيه لي بيوتي بلندرز، يجي فيه 3 مع السيبور تاعهم. على هذا فوالا هاد لو باك il fait normalement 1000 دينار. فيه ان كيت كومبلي فيه 3 بيوتي بلندرز كما قلت لكم ولو سوبور. دوك نفتحهم معكم وتشوفوهم. كما راكم تشوفوا يجي فيه 3 جولي بيوتي بلندرز كما راكم تشوفوا.
اي لو سوبور شحال شباب وشحال هايل وثقيل، لا ماتيغ تاعو بزاف هايله. دونك كيما راكم تشوفوا تقدروا تحطوه عادي فوق لا كوافوس تاعكم كيما رايحه نحطو انايا ونخدم به يكون على بورتي. دونك رايحه ندير هاد لو بيوتي بلندرز كيما راكم تشوفوا. بيوتي بلندر وانا نقول يجي هكذايا شبابي اوريجينال. فوالا كيما قلت لكم هذا سارة بيوتي يدير نورمالمون يدينا يجي فيه باك دو 3 بيوتي بلندرز اي ان سوبور. دونك لو سوبور يقعد لكم لي بيوتي بلندرز تقدروا تبدلوا عادي.